لبنان لجينا ولا تجمعنا، ما زال بالميدان في نحن والله معنا، من صون حاضرنا وبكرة بينطرنا، لبنان وطننا وكلتنا لبناني. لولاك يا لبنان لجينا ولا تجمعنا. لولاك يا لبنان كلمات وألحان مروان خوري، توزيع روجي خوري. غنية حبيتها، غنية وطنية، وطنية جديدة. حسيت بالأغاني الهيك القريبة للقلب، حسيت بهالغنية، والحمد لله يا رب العالم كله عم تحكي فيها، وهيدا حلمي وإنه أعمل غنية كل العالم تحكي فيها وغنية تعمل هيت يا رب. مروان تعاملت معه قبل بجانن وبصليني وقلت لك عشقان، وأغاني كتير حلوة. مروان فنان رائع وفنان حساس، ومعودين على أغاني مروان الحلوة. وما في شي بدون لا ظالم ولا مظلوم، وبينقص عالم منا وناس بينزادوا ناس بينزادوا، وباقي لبنان. وحول ما إذا هذا التعاون بين فارس كرم ومروان خوري سبب المشاكل لفارس مع شركة روتانا، يقول فارس: أصلاً ما في مشاكل بينه وبين روتانا، يعني بتعجب أنا، بس في سوء تفاهم بين مروان وشركة الإنتاج، فشركة الإنتاج ما يعني روتانا ما مانعت الموضوع، يعني قالت لي بدك تنزلها نزلها أنت يعني، وهيك صار أبداً ما في مشاكل ونحن بألف خير. وعن أجواء حفله ضمن مهرجان أعياد بيروت قال فارس: الحمد لله محبة الناس كبيرة كتير، وعرفت أنه الحفلة بومبا، فالحمد لله يا رب. أنه أكيد محضرين، بدنا نغني الريبرتوار تبعي، وبدي أغني أغاني جديدة، بدي أغني لولاك يا لبنان، إن شاء الله تكون ليلة من العمر. إحنا نتأمل أنه يا عم السلام، هذه أمني كل إنسان عربي وكل مواطن عربي بيتمناها. نحن اشتقنا للحفلات، واشتقنا للمهرجانات الحلوة، اشتقنا للبنان السلام ولبنان الفرح. ان شاء الله يا ربي انه هيك بنخلص. بنضلوا في احرار يشرق عنا سنهار، واللي استشهدنا يوم يضيع استشهاده يضيع استشهاده، نتوحد حتى يضل لبنان يساع الكل، والبلد اللي بيتقصر